جزائري معقول تيقول الصراحه، تيهضر على الجنسية المغربيه. اسمع. غدوه المغرب يعطيني جنسية مغربية نحطها على راسي، نحطها على راسي، إيه؟ لانه المغرب كان فاتح ارضه البن مهيدي، الشعباني، البوضياف، الايت احمد. الثورة الجزائرية كانت المقر تاعها في بني نصر قدام دروما، السلاح كان يدخل على الناظور. Alors هذا عدويا. هادشي ما يعترفوش به حيت هما نكارين الخير، معروفين، وما خلات المملكة المغربية الشريفة ما دارت معاهم، وما خلات ما غامرت معاهم، وما خلات ما عاونت فيهم، وهكاك نكارين الخير. وقليل الناس بحال هاد السيد هذا، قليل بزاف. وتا الا كانوا بحال هاد الناس هادو تيرجعوهم عاملين المخزن، يعني تيقول لك المملكة المغربية الشريفة كتخلصك باش تقول هاد الهضرة، وفي التالي تجي عندي انا وتقول لي علاش كدير الفتنة، وهما اسم المملكة المغربية ما كتذكرش في الطقس. شتي في الطقس ما تيذكروش الرباط، ما عندهمش الحق يذكروا اسم المغرب. كاين شي فتنة اكثر من هادي؟